Chers élèves, j'espère que vous allez bien. On se retrouve dans une nouvelle séance. Notre leçon d'aujourd'hui porte sur les types de phrases. أنواع الجمل. D'accord? كما كنعرفوا عندنا 4 ديال أنواع ديال الجمل. عندنا la phrase déclarative, la phrase interrogative, la phrase impérative et la phrase exclamative. D'accord? وهادشي كله غنتفصلوا فيه في الدرس ديالنا ديال هذا النهار. غنعطيكم غير بخلاصه. لا فراز ديكلاراتيف هي كي نو ديكلار كيلك شوز، كتعاود لنا ولا كتعطينا واحد شي معلومه. داكوغ. لا فراز انتروغاتيف جايه من انتروغاسيون، يعني استفهاميه، كنطرحوا من خلالها واحد السؤال. on pose une question, elle se termine par un point d'interrogation. داكوغ. عندنا لا فراز امبيراتيف، الجمله الامريه، هي اللي كنعطيو من خلالها واحد الامر، كنامروا شي واحد باش ما يدير شي حاجه ولا باش يدير شي حاجه، ولا كنصحوه بيان ان كونساي، اون دون ان كونساي. داكوغ. لا فراز اكسكلاماتيف هي الجمله التعجبيه. داكوغ. كنتعجبوا من خلالها، كتعجبنا شي حاجه ولا كنتخلعوا من شي حاجه، ولا يعني كتعبرنا على الاعجاب، لادميراسيون، على الفرحه، لا جوا، ولا على الخوف، ولا داكوغ. كنعبروا من خلالها على واحد لو سونتيمون، اون سيكسكلام. داكوغ. اي سو تيرمين بار ان بوين ديكسكلاماسيون. داكوغ. هادشي كامل غنشوفوه في لا لوسون ديالنا دوجوردي. اون كومونس. On commence par j'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. المريس a eu une troisième fille. Ne réveillez pas le مريس, il vient de s'endormir. Quelle belle cérémonie. Est-ce que tu as servi toutes les tables? D'accord, احنا قرينا لي فراز ديالنا غادي نشرحوهم. المريس a eu une troisième fille، يعني المريس جاتو واحد البنت الثالثه، جاتلو بنت ثالثه. Ne réveillez pas المريس، ما تفيقوش المريس. il vient de s'endormir، عاد كيفاش نعس، يعني نعس الى الله، نعس ما تفيقوش. Quelle belle cérémonie، يا لها من حفله رائعه. Est-ce que tu as servi toutes les tables، يعني واش سربيتي كاع الطوابل اللي كاينين كلهم، زعما عطيتيهم، زعما كلهم حطيتي لهم العشاء ولا الغدا. داكوغ. هادو سو سون دي فراز عندنا. داكوغ. غادي نشوفوا لي تيب ديالهم، غندرسوهم ونشوفوهم. المريس a eu une troisième fille، هادي شنو لو تيب ديال هاد لا فراز؟ ها il se termine par un point، كتعطينا واحد المعلومه، كتقولنا بان المريس جاتلو واحد البنيته ثالثه. صافي. هادي سي اون فراز ديكلاراتيف. il nous déclare que le مريس a eu une troisième fille. ne réveillez pas le مريس, il vient de s'endormir. هذا بحال واحد النهي ولا واحد الامر. ne réveillez pas le مريس, ما تفيقوش المريس, il vient de s'endormir. داكوغ. هذا فيها الامر، كيامروه باش ما يفيقوش المريس. donc c'est une phrase impérative. Quelle belle cérémonie، يا لها من حفلة ولا احتفالية رائعة. هذه كال، هذه سي اون فراز اكسكلاماتيف، كنستخدموا خلالها هاد لو مو ديال الاكسكلاماسيون، وفيها في لا فان ان بوين ديكسكلاماسيون، علامة التعجب. داكوغ. كال بيل سيريموني، هذه الاكسبريم لادميراسيون، الاعجاب، كنتعجبوا بواحد شي حاجه. كال بيل سيريموني. داكوغ. هذه سي اون فراز اكسكلاماتيف. Est-ce que tu as servi toutes les tables، واش سربيتي كاع الطوابل اللي كاينين. اول حاجه كتلفت الانتباه ديالنا هو البوين دانتيروغاسيون، علامه الاستفهام. دونك سي اون كيسيون، هادي شي واحد ولا شي وحده كتسول واش عطيتو الطوابل كاملين زعما الغدا ولا. داكوغ. هادي سي اون فراز انتيروغاتيف، اون بوز اون كيسيون. صافي. هادو هما الانواع ديال هاد الجمل اللي عندنا هنايا. نشوفو جو مانيبيل اي جو ريفليشي، اتحكم وافكر. كيل اي لا فراز كي بوز اون كيسيون، شنو هي الجمله اللي كنطرحو من خلالها، اللي كطرح لنا سؤال. شنو قلنا؟ هادي ها هي بوين دانتيروغاسيون ديال الاستفهام. داكوغ. دونك سي لا فراز دي كي بوز اون كيسيون. داكوغ. غادي نجيو لهنا ونكتبو لا فراز دي. صافي. صافي. لا فراز دي هي اللي فيها اون كيسيون. Par quoi se termine-t-elle، يعني باش كتنتهي لنا هاد الجمله دي، باش قلنا السؤال باش كينتهي par un point d'interrogation. D'accord. Elle se termine par un point d'interrogation, tout simplement. ياك. Elle se termine par un point d'interrogation. D'accord.
يعني علامة ديال الاستفهام. داكوغ. لا فراز كي دون ان اوردر، يعني غادي تاثر لنا الجمله اللي كتعطي لنا الامر. شنو قلنا؟ فين هي الجمله هنا اللي كنامروا فيها؟ لا فراز بي. نو ريفيي با المريس، هنا كيامرونا باش ما نفيقوش المريس. نو ريفيي با المريس il vient de s'endormir. دونك هذه هي لا فراز كي نو دون ان اوردر. شنو غادي نديروا لها؟ غادي نكادريوها، ناثروها. داكوغ. شنو السؤال الخامس؟ شنو كيقول؟ ou bien الرابع. souligne la phrase qui se termine par un point d'exclamation. يعني غادي تسطر تحت الجمله اللي كتنتهي لنا بعلامه ديال التعجب. فين هي لو بوين ديكسكلاماسيون عندنا؟ واش هادي ولا هادي ولا هادي؟ هذا سي لو بوين، هذا سي لو بوين، هذا بوين ديكسكلاماسيون، هذا ديجا شفناه سي لو بوين دانتيروغاسيون ديال الاستفهام. حنا بغينا دابا التعجب ليكسكلاماسيون. دونك هذه هي لا فراز qui se termine par un point d'exclamation. شنو غنديروا لها؟ غنسطرو تحت منها. تفهمنا دابا ياك؟ قالك السؤال نيميرو 5. quel sentiment exprime cette phrase؟ شنو هو الاحساس اللي كتعبر لنا عليه هاد الجمله؟ quelle belle cérémonie. واش هاد لو سونتيمون ديال لا جوا ولا ديال لادميراسيون ولا ديالاش؟ quelle belle cérémonie يعني عجبتنا شي حاجه ديال الاعجاب. دونك سي ان سونتيمون دادميراسيون. داكوغ. غادي نجيو لهنايا ونكتبو quel sentiment exprime cette phrase. غنديرو elle exprime. دونك يعني لا phrase ياك elle exprime le sentiment يعني الاحساس ديالاش؟ ديال الاعجاب. واش الاعجاب شنو هو؟ l'admiration. elle exprime le sentiment d'admiration. D'accord? Très bien. Une phrase déclare quelque chose. Laquelle؟ يعني واحد الجملة كتعلن لنا ولا كتعاود لنا واحد الحاجة. شنو هي؟ كتعطينا واحد المعلومة. laquelle زعما ما هي الجملة؟ غنشوفوا هنايا شنو قلنا. الجملة اللي كتعطينا معلومة شنو هي؟ هذه لا فراز كتقولنا بأن المريس راه له بنيته ثالثة. المريس a eu une troisième fille. هذه c'est une phrase déclarative et se termine par un point. D'accord? Une phrase déclare quelque chose. Laquelle? غنديرو la phrase A. D'accord? La phrase A. الجملة A هي اللي كتعبر. il nous déclare que le Maurice a eu une troisième fille. D'accord? Indique le type de chaque phrase. déclarative, interrogative, impérative, exclamative. يعني حددنا النوع ديال كل جمله بهاد الجمل اللي عطينا. واش déclarative يعني اخباريه ولا واخباريه كتعطينا واحد الخبر il nous donne une information. interrogative شنو قلنا عليها؟ كتذكير. La phrase interrogative هي la phrase qui pose une question et se termine par un point d'interrogation علامة الاستفهام. impérative جايه من الامر، كتعطينا واحد الامر. اون فراز امبيراتيف كتامرنا ولا كتنصحنا باش ما نديروش شي حاجه ولا باش نديرو شي حاجه. حتى هي كتكون il se termine تقدر شي مرات il se termine par un point ou bien un point d'exclamation. exclamative هي تعجبيه، الجمله اللي كنتعجبوا فيها كنعبروا فيها على شي سونتيمون، على شي احساس. داكوغ، ديال الاعجاب، ديال الفرحه، ديال الخوف، ديال ليطونمون، ديال يعني ديال الدهشه. اوكي، نقراو لي فراز ديالنا. لي chevreaux rôtis dans le four sont délicieux. يعني داك الجديان ولا داك لي chevreaux هما لي بوتي د لا شيفر. لي روتي يعني مشويين dans le four في الفران sont délicieux لذيذين بزاف. دونك سي اون فراز. هادي شنو كيعطينا؟ واش امر ولا استفهام ولا تعجب ولا غير كيعطينا معلومه؟ سي اون فراز ديكلاراتيف. غير كيقولنا بان لي chevreaux rôtis dans le four sont délicieux. ها هي et se termine par un point. Donc c'est une phrase déclarative. كنظن بان كلشي مفهوم دابا. Est-ce que la cérémonie du baptême est terminée? هادي c'est une question. Est-ce que la cérémonie du baptême est terminée? هادي on pose une question. ها هي البوان d'interrogation. d'accord. كيقولك واش الحفله ديال الحفله ديال الاسبوع تسالات ولا مازال. donc c'est une question, c'est une phrase interrogative.
d'accord. استفهامية. comme cette breloque est magnifique. زعما ديك لو برولوك اللي ديجا شفنا بان ديك التعليقات اللي كيكونوا في السنيسيلات. comme cette breloque est magnifique يعني كم جميله هاد البرولوك هادي كنشوفوا هنايا واحد البوين ديكسكلاماسيون. كنشوفوا كوم داك لي زيكسبرسيون اللي كتعبرنا على التعجب بحال كيل كوم داكوغ. دونك هادي سي اون فراز اكسكلاماتيف تعجبيه داكوغ كتعبرنا على الاعجاب ديالنا بداك البرولوك لادميراسيون. قلنا اكسكلاماتيف داكوغ. الجمله الثالثه نو راكونت با دو بيتيز يعني ما تعاودش لي بيتيز يعني نامبورط كوا. سي اون فراز امبيراتيف الامر كيامرو كيقولوا ما تعاودش زعما الخرافات التخربيقات. نو راكونت با دو بيتيز سي اون فراز امبيراتيف امريه ياك. ايمي افيفو ايمي سيت فيت يعني واش عجبتكم هاد الحفله. افيفو ايمي سيت فيت اول حاجه كتلفت الانتباه ديالنا كما قلت لكم لو بوين دانتيروغاسيون علامه الاستفهام. وكما هنايا كتشوفوا هذه دابا تشوفوها لانفيرسيون دو سوجي داكوغ. كنسبقوا الفعل عاد لو سوجي كوم اون فورم ديال يعني ديال باش كنطرحوا سؤال. افيفو ايمي سيت فيت ونقدروا تبقى لنا كما هي vous avez aimé cette fête d'accord. avez-vous aimé cette fête هذه سي اون فراز كنطرحوا فيها سؤال. سي اون فراز interrogative d'accord. c'est une phrase interrogative. retiens هادشي كاع اللي قلناه هو جمعيه لنا في هاد القاعده هادي. il existe 4 types de phrases يعني عندنا ولا يوجد 4 انواع ديال الجمل. الاولى لا phrase déclarative اللي قلنا elle se termine par un point كتكون فيها une information. elle donne une information et se termine par un point كتكون عندنا فيها واحد المعلومه عاطينها لنا وفي التالي عندها نقطه. exemple la naissance d'un bébé fait plaisir à ses parents يعني الزياده ديال شي مولود جديد كيفرح الاباء ديالو داكوغ. لا فراز انتروغاتيف يعني الجمله الاستفهاميه اللي فيها السؤال. elle pose une question تطرح سؤال. elle se termine par un point d'interrogation كتكون كتنتهي لنا بهذا لو بوين هذا داكوغ علامه الاستفهام. عطينا واحد المثال. كي اسيستي à la cérémonie du baptême شكون اللي حضر الحفله ديال العقيقه d'accord. c'est une question ها هو لو بوين d'interrogation ديال الاستفهام. لا فراز امبيراتيف الجمله الامريه شنو عندنا فيها. elle donne un ordre كتعطينا واحد الامر. un ordre هو الامر. un conseil واحد النصيحه ou une interdiction ولا واحد التحذير. elle peut se terminer par un point تقدر تسالي لنا في التالي بنقطه ou un point d'exclamation ولا واحد العلامه ديال التعجب بحال هادي داكوغ. ها هو واحد ليكزامبل عندنا باش نفهمو مزيان. prenez soin de votre fille monsieur المريس يعني اعتني بالبنت ديالك السيد المريس داكوغ. هذا سي ان اوردر بيان سي ان كونساي كينصحو باش يتهلا في بنته monsieur المريس. prenez soin de votre fille monsieur المريس ياك. شنو بقى لنا النوع الثاني وباش تعرفوا الجمله الامريه غالبا ولا ما كيكونش فيها لو سوجي بحال دابا هنايا هاشتي كاينه غير بروني ما كايناش فو داكوغ. في لامبيراتيف كنحيدو لو برونون سوجي بحال دابا ما كنقولوش فو بروني سوان دو فوتر في مسيو المريس كاين غير لو فيرب بروني سوان. وبحال هذيك ديال نو راكونتي با دو بيتيز كنقولوش فو راكونتي با دو بيتيز داكوغ ولا tu racontes pas de bêtises. le pronom ما كيكونش كنحيدو tu كنحيدو vous كنقولو غير le verbe d'accord. prenez soin de votre fille monsieur المريس. la phrase exclamative الجملة التعجبية. elle exprime un sentiment de joie كتعبرنا على واحد الاحساس ديال الفرحة. de colère ديال الغضب. de peur ديال الخوف. d'étonnement ديال الدهشة والاندهاش او d'admiration ولا ديال الاعجاب
بحال دابا كتعجبنا شي حاجه كنقولوا كيل بو بيبي ولا بحال كيل بيل سيريموني. داكوغ كيل بيل في يعني الاعجاب ديال الخوف، الاحساس ديال الخوف، ديال التعجب، ديال الدهشه، ديال الفرحه، ديال داكوغ. هادو هما لي 4 تيب دو فراز. داكوغ. الوغ مي شيرز élèves سالينا لا باج ديالنا 80 ياك، ندوزو للا باج سويفونت 81.